السلام عليكم. الوغ في هاد لا فيديو غادي نخرجوا ليكزرسيس 5 حيت بزاف منكم غير كيشوفوا لي فونكسيون كوسينوس سينوس طونجونت اكسيتيرا كيتغلبوا. الوغ قلت علاش لا ما نخرجش معكم هاد ليكزرسيس. دونك نبداو على بركه الله بلا بروميير كيسيون. الوغ قلنا في هاد ليكزرسيس غادي نخرجوا لونسومبل دو ديفينيسيون ديال هاد لي فونكسيون تريغونوميتريك. نبداو على بركه الله بلا بروميير فونكسيون. الوغ لا بروميير فونكسيون هي 2 كوسينوس دو x moins sinus de x. الوغ لونسومبل دو ديفينيسيون ديالها هو r tout entier. علاش؟ حيت سينوس دو اكس كنعرفوا بلي معرفه في ار، كوسينوس دو اكس معرفه في ار، دونك هادشي كامل اللي ديفيني سور ار. دونك ما عندنا حتى شي كونديسيون على هاد لا فونكسيون. لونسومبل دو ديفينيسيون ديالها هي ار. سهله. ندوزو للدوزيام فونكسيون. Alors la deuxième fonction f de x égale à 3x plus tangente de x. حتى هادي تقريبا سهله. خصنا نعرفوا غير لونسومبل دو ديفينيسيون ديال طونجونت. بلي طونجونت دو x كيساوي sinus de x sur cosinus de x. cosinus de pi sur 2 هو 0. دونك ما يمكنش تكون عندنا شي حاجه مقسومه على 0. داكشي علاش طونجونت il n'est pas défini في pi sur 2 plus kpi. حقاش في هذه الحاله غادي تولي عندنا شي حاجه مقسومه على 0 ce qui est impossible. دونك l'ensemble de définition ديالنا هو r privé de pi sur 2 plus kpi. Le k appartient à z. Alors ندوزو للترويزيام فونكسيون. Alors l'ensemble de définition de la fonction باش تكون définie هو x appartenant à r tel que ça 2 cosinus de x moins 1 تكون différente de 0. Alors نحلو l'équation de cosinus de x moins 1 égale à 0 نشوفوا شنو غادي تعطينا. تعطينا cosinus de x égale à 1 demi. لو قرينا في لو كور ديال تريغونوميتري في لاني ديرنيير وحتى هاد العام غادي تعاودوا تقراو هادشي اكثر باللي الا كانت عندك اون ايكواسيون دو سيت مانيير cosinus de x كيساوي واحد الرقم كنحاولوا نكتبوا هذا الرقم على شكل كوسينوس ديال واحد الالفا. شنو هي الحاجه اللي كوسينوس ديالها كتساوي 1 دومي؟ هي بي سور 3. دونك كوسينوس دو اكس هي كوسينوس دو بي سور 3. لو في هذه الحاله الحلول ديال هاد ليكواسيون هي اكس كتساوي هاد الالفا اللي في لو كا ديالنا هي بي سور 3 بلس 2 كا بي، اولا اكس كتساوي موان بي سور 3 بلس 2 كا بي. هادو هما الحلول ديال هاد ليكواسيون. يعني اون جينيرال ملي كتكون عندك كوسينوس ديال اكس كتساوي كوسينوس ديال واحد الالفا كنقولوا بلي اكس كتساوي الفا بلس 2 كابي و اكس كتساوي موان الفا بلس 2 كابي. الوغ الا بغينا نفهموا علاش الحلول ديال هاد ليكواسيون كيتكتبوا على هاد الشكل خصنا نشوفوا لو سيركل تريغونوميتريك. الوغ سوبوزون بلي عندنا هذه هي الفا لابسيس ديالها هو ام. كنعرفوا بلي الا مشينا ب 2 كابي كنرجعوا لنفس البلاصه. الوغ الا قلنا بلي الكوسينوس ديال اكس كتساوي كوسينوس ديال الفا دونك راه هاد الالفا كتساوي اكس، ولكن حنا كنعرفوا بلي الا مشينا بدوره 2 بي دونك ولات عندنا الفا بلس 2 بي غنرجعوا لنفس هاد البلاصه هنايا دونك غنبقاو كنساويو اكس. الا مشينا بدوره عاوتاني واحده اخرى يعني الفا بلس 4 بي حتى هي غنرجعوا لنفس البلاصه يعني غتساوي لنا الاكس. وإلا مشينا عاوتاني بدوره ولكن بالعكس هاد المره موان 2 بي عاوتاني غنرجعوا لنفس البلاصه. داكشي علاش الا كانت عندنا كوس اكس كتساوي كوس الفا راه اكس كتساوي الفا بلس 2 كابي. دابا بالنسبه ل اكس كتساوي موان الفا بلس 2 كابي شنو كنعرفوا حنا؟ الا كانت عندنا هذه هي الفا تكون هذه هي موان الفا، تكون عندنا هنا ام بريم. اور الكوسينوس ديال هذه فين كاين؟ هو هذا الكوسينوس ديال موان ام حتى هي هنايا هي هذه. دونك كنلاحظوا بلي الكوسينوس ديال الفا والكوسينوس ديال موان الفا هي نفسه. داكشي علاش ما نديروش غير اكس ايكال الفا بلس 2 كابي ولكن خاصنا نزيدو حتى اكس ايكال موان الفا بلس 2 كابي. شوفوا لونسومبل دو ديفينيسيون. لونسومبل دو ديفينيسيون قلنا هو هذا خصو يكون ديفيرون دو 0 دونك الاكس خصها تكون ديفيرون دو x ça se différent de pi sur 3 plus 2 kpi ou différent de moins pi sur 3 plus 2 kpi. Donc il y a r privé de plus ou moins pi sur 3 plus 2 kpi. K, elle appartient à z. Alors nous avons la quatrième fonction f de x égale à cosinus de x sur racine de 3 moins tangente de x. Donc alors l'ensemble de définition ديالها هو l'ensemble des x appartenant à R tel que هادي خصها تكون différent de 0
وما نساوش باللي tangente de x il n'est pas défini في كابي il n'est pas défini في pi sur 2 plus kpi. Donc x ça se compte différent de pi sur 2 plus kpi. Alors نحاولوا نحلوا هذه l'équation. Racine de 3 moins tangente de x كتساوي 0 كيعني باللي tangente de x كتساوي racine de 3. Donc tangente de x هي غنديروا لا ميم شوز بحال ليكواسيون اللي قبل. نحاولوا نكتبوا هذا على شكل tangente ديال واحد الالفا. كنعرفوا باللي tangente ديال pi sur 3 هو اللي كيعطينا racine de 3. Donc tangente de pi sur 3. Alors الحلول ديال هاد ليكواسيون هما ان x كتساوي pi sur 3 plus واحد الكابرين pi وهاد الكابرين كنسمي z. Donc l'ensemble de définition ديالنا هو r privé de pi sur 2 plus kpi ou pi sur 3 plus kpi k dans z. نترسميوها كابرين إلا بغينا. غندوزو دابا للسانكيام fonction. f de x égale à racine de 3 sur 2 sinus de x plus racine de 3. Alors l'ensemble de définition ديال هذه هي l'ensemble de x appartenant à R tel que 2 sinus de x plus racine de 3 différent de 0. نحلو هاد l'équation plus racine de 3 كتساوي 0 كتعني بلي sinus de x كتساوي moins racine de 3 sur 2. sinus de x كتساوي شنو هي الحاجه اللي sinus ديالها غادي تعطينا moins racine de 3 sur 2 هي moins pi sur 3. هذه الحلول ديالها هي x كتساوي moins pi sur 3 plus 2 kpi اولا x كتساوي pi moins هاد moins pi sur 3 plus 2 kpi. هي كتساوي pi plus pi sur 3 plus 2 kpi. Donc l'ensemble de définition ديالنا هو r privé de moins pi sur 3 plus 2 kpi ou pi plus pi sur 3 plus 2 kpi tel que est le cas dans z. Alors la sixième fonction هي هذه racine de 2 cosinus de x moins racine de 3. 2 cosinus de x moins racine de 3. Alors l'ensemble de définition de هذه il y a l'ensemble des x appartenant à R tel que c'est-à-dire c'est ce qu'on positif 2 cosinus de x moins racine de 3 supérieur ou égal à 0. Alors هادشي شنو كيعني بلي l'ensemble des x appartenant à R tel que cosinus de x c'est ce qu'on supérieur ou égal à racine de 3 sur 2. Donc il شفنا في لو سيركل تريغونوميتريك عاوتاني على اعتبرنا بلي هذا هو لو سيركل تريغونوميتريك ديالنا. هنا 0 هنا بي سور 2 هنا موان بي سور 2 هنا بي. دونك كنعرفوا بلي كوسينوس ديال بي سور 6 و كوسينوس ديال موان بي سور 6 هما اللي كيعطيونا راسين دو 3. كنلاحظوا بلي الكوسينوس هنايا صغر من راسين دو 3 ولكن في هذه البارتي غيكون كبر من راسين دو 3. كي حنا بغينا لونسومبل دي سوليوشن اللي تكون فيهم كوسينوس دو اكس كبر من راسين 3 sur 2 خصنا نكونوا في هذه البلاصه. وهاد البلاصه هذه كتنتمي الى مجال كتنتمي لهذا المجال اللي هو ما بين موان بي سور 6 و 0 وما بين 0 و بي سور 6. دونك هنا فين تكون عندنا لينيكواسيون ديالنا محققه. غندوزو دابا لا سيستيم فونكسيون 3 sinus de x sur 1 moins 2 cos carré de x. هذه f de x. alors باش تكون هاد لا فونكسيون هادي نكتب هنا f de x. alors l'ensemble de définition ديال هاد الفونكسيون هو l'ensemble des x dans R tel que 1 moins 2
cos carré de x تكون différent de 0. Donc نحاولوا نحلوا هاد l'équation 1 moins 2 cos carré de x égale à 0 كتعني بلي 2 cos carré de x égale à 1. Donc cos carré de x égale à 1 demi. Donc cos x égale à plus ou moins 1 sur racine de 2. Cosinus de x égale à 1 sur racine de 2 ou cosinus de x égale à moins 1 sur racine de 2. Alors هادي كتعني بلي cosinus de x كيساوي شنو هي racine de 2 شنو هي 1 sur racine de 2 هي racine de 2 sur 2 يعني بلي cosinus x كتساوي شنو هي الحاجه اللي الكوسينوس ديالها هي racine de 2 sur 2 هي pi sur 4. Donc cos pi sur 4 وهنايا cosinus de x كتساوي moins racine de 2 sur 2 يعني بلي cosinus de x كتساوي pi sur 4. cosinus ديال 3 pi sur 4 هذه كتعني بلي x كتساوي pi sur 4 plus 2 pi ou là x كتساوي moins pi sur 4 plus 2 pi وهذه كتعني بلي x كتساوي 3 pi sur 4 plus 2 pi لا x كتساوي moins 3 pi sur 4 plus 2 pi. هذا الكاو كابريم appartenant à z. Donc l'ensemble de définition ديالنا هو r privé de moins pi sur 4 plus 2 pi moins 3 pi sur 4 plus 2 pi pi sur 4 plus 2 pi ou 3 pi sur 4 plus 2 pi. Le cas dans z. ندوزو دابا للويتيام فونكسيون. الويتيام فونكسيون هي هادي 1 sur cosinus x 3 sur sinus de 3x. Alors l'ensemble de définition ديال هادي هي l'ensemble des x dans R tel que cosinus de x différent de 0 et sinus de 3x différent de 0. Non. Cosinus de x égale à 0, كتعني بلي cosinus de x كتساوي cosinus pi sur 2. Donc x كتساوي pi sur 2 plus 2 pi ou là x كتساوي moins pi sur 2 plus 2 pi. وهذه كتعني بلي sinus de 3x كتساوي sinus de 0 يعني بلي 3x كتساوي 0 plus 2 pi يعني بلي x كتساوي 2 sur 3 pi ou là 3x كتساوي pi moins 0 plus 2 pi اللي كتعني بلي x كتساوي pi sur 3 plus 2 sur 3 pi. Donc l'ensemble de définition هو r privé de pi sur 2 plus 2 pi moins pi sur 2 plus 2 pi 2 sur 3 pi pi sur 3 plus 2 sur 3 pi. Donc dans Z. وهكا نكون سالينا l'exercice ديالنا. نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله.